السلام عليكم. رانا مازال في هذا الجروف، الدليل جروف تشغيل في اليدوي. هذه 110 قلت لكم، وال 55 طن. المهم كل الروبوتيك نفس تقنية الروبوتيك، لأن جروف وليبر والتيراكس كل واحدة عندها خاصية تاعها في الروبوتيك. في الجروف اللاكس تاعها يلاكسي يمين ويسار، مثل هنا. تخيل معي راك في وسط غرفة التلسكوب لداخل، يمسك اللاكس من على اليمين وعلى اليسار. وفي ليبر وفي تيراكس يمسك في السقف، يمسك هنا في السقف. لو ترى في ليبر في السقف تاعها تجد ثقوب في السقف، وجعلوا لهم غطاء لكي لا يدخل لهم التراب. أنت كي تتعلم أعلمك بطريقة سهلة مبسطة لكي تعرف كيف تنزع التلسكوب وكيف تجعل اللاكس وتنزع اللاكس. يوجد 3 أزرار، F1 F2 F3. إن كنت تعمل بالرافعة هي راه تعمل أوتوماتيكيا، أنت تتعلم لها أوتوماتيكيا. كيف تتعلم أوتوماتيكيا؟ لأن الروبو يذهب أوتوماتيكيا ويعود أوتوماتيكيا. أنت لاحظه جيدا، دقق معه جيدا. الأوقات الذي يضغط على الخشبة كي يبدأ يروح أوتوماتيك ويأتي أوتوماتيك، تبدأ هذه الأزرار تنضغط لوحدها. أنا تعلمت له هكذا. تبدأ تنظر إلى هذه الأزرار كيف تضغط. أنت تعرف الوقت الذي يكون ذاهب، الوقت الذي يكون آتي، الوقت الذي يجعل اللاكس، الوقت الذي ينزع اللاكس. باختصار لكي أفهمكم كيف تعملون هذه الأف 1 هاي الأف 1 والأف 2 والأف 3. الأف 1 راه في حالة عندما تريد أن تنزع اللاكس أو تدخل اللاكس، هذا اللي على الجوانب هي الأف 1. معناتها إذا أردت أنت أن تنزع اللاكس تضغط على الأف 1، وإن أردت أن تجعل اللاكس تضغط على الأف 1. وهذا اللاكس ممكن راه يكون في 0%، ويكون ممكن يكون في 50%، ويكون ممكن يكون في 100%. معناتها أنت إذا توقفت لك الروبو وجدت هذا أحمر، هنا أحمر، معناتها راه لاكس، راه سهم منظاري يا الفوق يا في الوسط يا الأسفل، المهم راه ملاكسي. معناتها إذا كنت أردت أن تخرج هاك لا يدخل، رغم أنك تضغط على الأف 1 لا يدخل. ماذا تفعل عندما تجعل اليدوي؟ تدفعه إلى الأمام حوالي 32 ملم ولا 36 ملم. هذيك المسافة اللي تكلمتكم عليها، هذه المسافة لازم تدفعها للأمام كي تستطيع إخراجه. عندما تدفعه للأمام تستطيع أن تضغط على الأف 1 مرة واحدة فقط وتدخله. في ذلك الوقت هذا اللي كانوا حمر يصبحوا خضر. إن أصبحوا خضر لونهم أخضر، معناته أن التلسكوب راه حر، تستطيع إخراجه ولا إدخاله. إذا أردت إخراجه تستطيع إخراجه، وأردت إدخاله تستطيع إدخاله. نقول مثال راه حابس هو في 50%، لو تدفعه الأمام يزيد يروح 100%، وإذا رجعته الخلف يرجع 0%. تبقى لك مكان لاكس تراه هنا في هذه، حتى يتطابق هذا السهم مع هذا السهم هنا، تجعل اف 1. بعدما تدفعه للأمام قليلا، قلت لكم حوالي 32 ملم. المهم الاف 1 إن شاء الله راكم عرفتوا معنى الاف 1 ما عملوها. تبقى لكم الاف 2. الاف 2 هذه راها وضعية تحضير للاف 1. الاف 2 هذه راه تحضير للاف 1. لماذا؟ لأنه عندما هو يكون يعمل في الأوتوماتيكي قبل أن يذهب للاف 1 لا ينتقل من الاف 3 للاف 1 مباشرة، يذهب على الاف 2 ثم الاف 1. الاف 2 راه مستالي كما نقول احنا، راه في حالة راحة. راه في حالة راحة، هي الأسفل هي الفوق هي في الوسط. راه في حالة انتظار، في حالة انتظار باش تنحلوا اللاكس، والله في حالة انتظار راه العمل عندما تنهي العمل باش تدخلوه. مثال هذه الاف 2. الاف 2 راه فيها التلسكوب في حالة انتظار. معناتها انت اذا كنت طالع بالتلسكوب بالروبو فارغ يجب ان تمر على الاف 2 اولا ثم الاف 1. معناتها خاطر هو كيولي في الاوتوماتيك يبدا بالاف 3 ثم الاف 2 ثم الاف 1. هذه الاف 2. تبقى لكم الاف 3. اف 3 راه حر، راه الروبو حر. لما اتمم لكم هذه الاف 2. اف 2 عندما تراها نقول احنا راه توقف لك وراه في الاف 2. تجدها في الاف 2. درك الاف 2 راه ممكن راه في الاف 2 في التلسكوب الاول ولا الثاني ولا الثالث ولا الرابع. المهم راه واحد من هاد التلسكوبات. انت عندما تتصل، عندما تريد ان تعمل، هو اخر ما يتوقف في التلسكوب الاخير الذي اصعده. التلسكوب الاخير الذي اصعده يتوقف فيه. معناتها ممكن راه في الرابع، ممكن راه في الثالث، ممكن راه في الاول، حسب ما خرجت التلسكوب.
هذه الاف 3. اف 3 قلت لكم الروبو راه حر، معناتها اذا انت كان في ضغطت على الاف 3 تجد هذون خضر، ان كانوا خضر معناتها راه، ان كانوا حمر راه مصعد لك تلسكوب ولا منزل تلسكوب، وان كانوا خضر معناتها راه حر. في هذيك الحر تستطيع إذا دفعته يدفع يذهب الى الامام فارغ، واذا ارجعته يرجع فارغ. معناتها نقول مثال انك انت نزلت تلسكوب واردت ان تصعد تاتي بتلسكوب اخر، تضغط على الاف 3 من الاف 2 تضغط على الاف 3 راك تكون في الاف 1 تضغط على الاف 2 ثم الاف 3. الاف 3 يولي حر، تستطيع ان تصعد به مجددا وتاتي بسهم منظاري اخر، لكن يطلع بمهل. انتم تعرفون عندما يكون في حاله هذه المستعجله يطلع بمهل، انت ما تقلقش راه يبدا يصعد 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 حتى يلتقي هذا لا تجده من ضربه من المره الاولى. عندما تريد ان تصعده بالاف 3 لا تجد هذا، تجده فارغ. ترى الارقام هنا يصعدون يصعدون يصعدون، الارقام هما راهم كاين هنا الارقام، هاهم الارقام يبدا من الصفر ويبدا صاعد حسب التلسكوب الذي مثال هاو هذا في الرابع يصل حتى 10260. هذه 10000 معناتها 10 امتار و26 ملم 26 سنتيمتر. المهم انت ما تقلقش حتى يصعد يبقى هذو الاثنين خضر. اضغط على الاف 2 ثم الاف 1. الاف 1 راح تثبت لاكس فوق ثم تنزله. هو تلسكوب هذا الكبار اللي لاكس الكبار راهم مثبتين الفوق. نقول احنا مثال راهم 4 تلسكوبات فوق مثل هنا، ها مثبت هنا، ها مثبتين. انت تذهب تنزع هذا ثم تركب هذا الاسفل، تنزع هذا ثم تركب هذا، تنزع ذا ثم تركب. معناتها هنا واش دير؟ معناتها تنزع هذا الكبير ثم تثبتها بالصغير. هذو الصغار هاهم يجوا من الاسفل، ها ان كانوا خضر ان كانوا حمر راه مثبت، ان كانوا خضر راهم في حالة انتظار. ان شاء الله فهمتوا برك هذه المواضيع راها شوي معقدة، ومن الأحسن أنت تدي عليها نظرة فقط، وكي تبدأ تعمل بها إن شاء الله راك يوجد تسأل أحد أو اثنين إن كان ذكاؤك كنت تفهم بسرعة إن شاء الله لا يأتيك صعب، إن كنت بطيء الفهم يأتيك صعب قليل. لماذا أقول هذا الكلام؟ أنا علمت 2 أو 3 في هذا المانيال اليدوي، صدقوني يوجد أحد الأصدقاء حوالي أسبوع كي كل يوم معه أسبوع كي فهم. أنت إن شاء الله كي تفهموه يجب أن تعرف ماذا يحدث له من الداخل، وأسهل طريقة كي تفهموه راني قلت لكم أسهل طريقة كي تفهموه عندما يكون يعمل أوتوماتيكيا. لاحظه جيدا ماذا يفعل. ترى مثل هاي الأف 3 ترى ذاهب، ترى هذون، لاحظ أدق التفاصيل لاحظها، ويجب أن تفهم كل شيء. إن فهمته يأتيك سهل. دائما تخيل الروبوتيك، هذا الروبو راه في وسط، تخيل روحك في وسط غرفة وفيها أبواب. قلت لكم باب يجي على اليمين وباب على اليسار. هذون عندما يذهب ويتركه الفوق، أو يكون في الأسفل أو يكون في الوسط، في 0% ولا 50% ولا 100%. لهذون الصغار هما اللي يدوا السهم منظار ويجيبوه. هذو الصغار هما اللي يدوه، هما اللي يجيبوه، مش الكبار راه ما يتركوا الفوق فقط، لأن التلسكوبات كلهم عندهم لاكس. ها وين أنواع الأخطاء. ها خطأ هذا فيه ساعة رملية، وهذا خطأ تأتي فيه علامة استفهام، وهذا خطأ، وهذا كذلك خطأ، وهذه خطأ. المهم في حالات كثيرة أخطاء، هو في حالات كثيرة. إن شاء الله اديتوا فكرة فقط، لأني أنا أعرف هذه الأشياء راها صعبة، ليس صعبة، لكن يجب أن تلاحظها بعينك باختصار، لازم تشوفها بعينك باش تفهم. لماذا حتى المدارس التخصص عندما يتكلمون لهم على اليدوي يقولون لهم لا تبحث عليه الآن، لأنه هي هذه دراسة مكثفة، ومن بعد يكلموه على اليدوي يقع له اختلاط بين اليدوي والأوتوماتيكي معه، لم يتعلم بعد، يقولوا له لا تبحث عن اليدوي الآن، قاعد لا تبحث عليه. هم في أنفسهم لا يعرفون، متأكد أنهم لا يعرفونه.
المهم يوجد كود كي تدخل في اليدوي وكود كي تخرج من اليدوي تجعلها اوتوماتيكيا. والسلام عليكم ورحمة الله.